خلي الدكار الأربعي والمعهد المرتبعي والضاعن المودعي وعد عنه ودعي واندب زمانا سلفا سودت فيه الصحف ولم تزل معتكفا على القبيح الشنعي كم ليلة أودعتها مآثما أبدعتها لشهوة أطعتها في مقد ومضجعي وكم خطى حسستها في خزية أحدثتها وتوبة نكستها لملعبي ومرتعي وكم تجرأت على رب السماوات العلا ولم تراقبه ولا صدقت فيما تدعي وكم غمصت بره وكم أمنت مكره وكم نبذت أمره نبذ الحذى المرقعي وكم ركضت في اللعب وفهت عمدا بالكذب ولم تراعي ما يجب في عهده المتبع فالبس شعار الندم واسكب شآبي بالدم قبل زوال القدم وقبل سوء المصرع واخضع خضوع المعترف ولذ ملاذ المقترف واعص هواك وانحرف عنه انحراف المقلع إلى متى سهوتني ومعظم العمر فني فيما يضر المقتني ولست بالمرتدع أما ترى الشيب وخط وخط في الراس خطط ومن يلح واخت الشمط بفوده فقد نعي ويحك يا نفس احرصي على ارتياد المخلص وطاوعي وأخلصي واستمع النصح وعي واعتبري بمن مضى من القرون وانقضى واخشي مفاجأة القضاء وحاذري أن تخدعي وانتهجي سبل الهدى وادكري واشكر الردى وأن مثواك غدا في قعر لحد بلقعي هل له بيت البلا والمنزل القفر الخلا ومورد السفل الأولى واللاحق المتبع بيت يرى من أودعه قد ضمه واستودعه بعد الفضاء والسعة قيد ثلاث أذرع لا فرق أن يحله داهية أو أبله أو معسر أو من له ملك كملك تبعي وبعده الأرض الذي يحوي الحيي والبذي والمبتذي والمحتذي ومن رعى ومن رعي فيا مفاز المتقي وربح عبد قد وقي سوء الحساب الموبقي وهول يوم الفزع ويا خسار من بغى ومن تعدى وطغى وشب نيران الوغى لمطعم أو مطمع يا من عليه المتكل قد زاد ما بي من وجل ما اجترحت من زلل في عمري المضيع فاغفر لعبد مجترم وارحم بكاه المنسجم فأنت أولى من رحم وخير مدعو دعي وخير مدعو دعي.